وذلك الوقوف الذي وقفته فاطمة بأبي وأمي إلى يومك هذا يصلح الأجيال بعد الأجيال. خرجت بأبي وأمي مصلحة، ونجد هذا الإصلاح قائم إلى يومك هذا. يا سنة السيدة الزهراء عليه السلام وقفت في مسجد رسول الله، وأنت الآن في أي سنة؟ ونجد أن الزهراء في كل عام تجعل موسم لتلقي الدين، هاي مجالس الزهراء عليه السلام، ويحثك نحو التمهيد لصاحب الأمر، لأنه يبعث بك ويرسل بك إلى تشييد القواعد وصيانة القواعد التي يريدها.